أعلن روي فيتوريا مدرب منتخب مصر قائمة تضم 27 لاعبا لخوض منافسات كأس الأمم الأفريقية التي تستضيفها كوت ديفوار الشهر المقبل، وشملت القائمة العديد من المفاجآت، حيث تم ضم أحمد فتوح الذي جدد تعاقده مع الزمالك في الفترة الأخيرة، لكنه لم يلعب منذ فترة بعيدة مع فريقه، وكذلك الحارس محمد صبحي. كما شملت القائمة اسم أحمد نبيل كوكا الذي وجد طريقه لتشكيلة الأهلي في الفترة الأخيرة على حساب المالي أليو ديانج، وكذلك محمود كهربا الذي لم يكن ضمن المعسكر الأخير للمنتخب، وكذلك عاد المخضرم أحمد حجازي الذي عاد للعب مع اتحاد جدة بعد إصابته نهاية الموسم الماضي بقطع في الرباط الصليبي. في المقابل لم تشمل القائمة اسم حسين الشحات لاعب الأهلي إلى جانب طارق حامد الذي أعلن اعتزاله دوليا، وكذلك مدافعا الأهلي ياسر إبراهيم ورامي ربيعة لصالح ثنائي بيراميدز علي جبر وأحمد سامي. كما لم تشمل القائمة اسم عبد الله السعيد الذي رغم اعتزاله الدولي شملت القائمة المبدئية اسمه، ما دعا البعض للتأكيد على أنه سيكون في القائمة النهائية. وكذلك غاب أكرم توفيق الذي لم يجد طريقه لتشكيلة الأهلي عقب عودته من الإصابة، بالإضافة لمحمد شريف مهاجم الخليج السعودي ويخوض منتخب مصر منافسات البطولة ضمن المجموعة الثانية بجانب غانا وموزمبيق والرأس الأخضر.